فيديو جديد وخلطة جبارة لتنظيف الاستانلس. بما اني جربت خلطات كتير وطرق كتير قوي عشان انضف بيها حلل الاستانلس عندي من الحروق والبقع الاصفرار اللي بتبقى موجودة من حلة من جوه ومن بره، وكمان البقع اللي بتبقى موجودة في عيون البوتاجاز مهما اغسلها ما بتروحش معايا. تعالوا اقول لكم على خلطة حلوة جدا جدا تنفع لكل ده. مش بس كده، تقدري كمان تلمعي بيها الاستانلس بتاع البوتاجاز بتاعك، هيخليه بيلمع بجد حرفيا. وكمان حوض المطبخ بتاعك لو في اي بقع او كده هتتخلصي منها وفي 10 دقايق بس. تعالوا نبدأ الطريقة بسرعة للناس اللي بتزهق من الكلام الكتير. بس مبدئيا كده ما تنسوش تشجعوني باللايك حلو وكومنت وتشتركوا في قناتي علشان يوصل لكم كل جديد. مبدئيا كده جبت ليمونة واخدت عصرة ليمونة كاملة. ولو عندك كمان ليمونه بايظه تقدري ان انت تشيليها عادي في الفريزر بتاعك وتستخدميها وقت الخلطات او وقت التنظيف. يبقى ليمونه عندك سواء بايظه او سليمه عادي مفيش مشكله. وخدت معلقه كبيره ملح ليمون ومعلقه كبيره ملح طعام ومعلقه سكر طعام برضو، ونص كوبايه خل، ومعلقه كبيره صابون سائل بتاع المواعين اي نوع. والمكون الرئيسي معانا هو الخميره، خميره الطعام اللي احنا بنحطها في المخبوزات وكده. هنقلب كل ده، انا خدت كيس كامل تمام. هقلب كل ده هقلب كويس جدا لان ملح الليمون ما بيدوبش بسرعه، فهناخد بس 5 دقايق كده، دقيقتين يعني، من 3 ل5 دقايق نفضل نقلب نتاكد بس ان كل المكونات بتاعتنا اتخلطت كويس مع بعض. وهنبدا نجيب فرشه كده ندهن بيها الحلل بتاعتنا. بصوا، مش بس تعملوا الحلل الحتت اللي بيبقى فيها الاصفرار او الحروق، لا، عايزاكم تدهنوا الحله كلها. احنا هننضف ونلمع الاستانلس بتاعنا علشان يرجع جديد. عايزه اقول لكم استنوا بس معايا كده، بجد هتذهلوا من النتيجه. يعني النتيجه عايزه اقول لكم بجد حلوه جدا. انا ما كنتش مصدقه فعلا ان النتيجه هتبقى حلوه كده. المهم عايزه اقول لكم ان انا في الفيديو الصغير اللي على الجنب ده انا هنا كنت بجرب خلطات وتجارب كتيره جدا من الناس. ودي هنا كانت اول تجربه ان انا اسخن الحله جامد جدا على النار، وبعد كده باي سلكه ناعمه ابدا ان انا افرك المكان اللي فيه حرق. عايزه اقول لكم ان انا عملت كده في الاستانلس في الالومنيا، لا ما نفعتش معايا. يعني انا كنت لو كانت نفعت كنت هنزل على طول الفيديو، لكن انا بنزل لكم الحاجه اللي فعلا جابت معايا نتيجه حلوه جدا جدا. هنا انا كنت بلمع بقيه الحلل كلها اللي فيها حروق او اللي ما فيهاش حروق. ودي كانت تجربة تانية برضو، ان انا جبت الطاسة بتاعتي وجبت شوية ملح ليمون وصابون سائل ومناديل وحطيت عليها خل، وبدأت ان انا اسبتهم كده لمدة 10 دقايق. والمفروض ان انا يعني ايه، اول ما اشيل المناديل دي هلاقي الدهون كلها طلعت في ايدي ومفيش اي حاجة. بس ما رميتش المناديل، بما ان في ملح ليمون ما اقدرش ارمي المناديل دي طبعا، خدتها طبعا وعلى حنفية الحمام وحنفية المطبخ، خليت الاستانلس يرجع بيبرق فعلا. يعني برضو ما يعني الواحد برضو المنتجات والحاجات خلاص يعني مش ببلاش، فلا احاول استغلها كده احسن استغلال. بما ان التجربة معايا ما نجحتش فكان لازم اعمل اللي انا بعمله دوت برضو، عشان حرام برضو ربنا ما يحاسبنيش. احنا يعني الواحد بيشقى وبيتعب برضو في الفلوس، صح؟ هنا بقى كنت خلاص عملت حلل الاستانلس، فقلت اجرب برضو في الالومنيا اذا كانت هتنفع معايا الالومنيا برضو في الخلطة دي ولا لا. استنوا معايا لاخر الفيديو هقول لكم اذا كانت هتنفع ولا لا. هنا خلاص بقى كنت خلاص بفنش خلاص. يعني المفروض ان انا عملت كده الالومنيا من جوه ومن بره وكل دوت. وبس مش كده برضو، انا هعمل برضو انا قلت لك انك تقدري تعملي الاستانلس البوتاجاز من فوق بجد تحفه تحفه. يعني هحاول انزل لكم صوره كده عليه. وعملت برضو الحوض بتاع الاستانلس، هو ما كانش فيه حاجه جامده قوي بس ساعات كده كان في مره يعني حصل حرق كده في فوطه واترمت على طول في الحوض بتاعي، فعمل زي نسبه اصفرار. تمام، على اساس ان الحرق طبعا جه على الالومنيوم فعمل اصفرار. بس الحمد لله ان هي راحت معايا، يعني الملح الليمون والخلطه ديت جابتها معايا وخلته يبقى زي الفل يعني. فمش هقول لكم برضو ان النتيجه عندي في الحوض واو، لان انا الحمد لله ايدي فيه على طول فما فيهوش حاجه قوي. هنا بقى بصوا كنت بدعك بقى خلاص سبتها 10 دقايق وكنت بدعك انا ما كنتش مصدقه ان العيون البوتاجاز دي هترجع معايا كل الحروق والاصفرار اللي من جوه ده راح معايا من اول. على فكره انا مسرعه الفيديو، انا ما بدعكش بالقوه، انا كنت بدعك بالراحه جدا لان كمان الجوانتي ما كانش مساعدني ان انا امسك بقى واقعد ادعك وكده يعني. هنا انا كنت جايبه سلكه مواعين ناعمه مش خشنه، تمام، ناعمه.
وهنا بدأت خلاص يعني اغمس كده السلكة بتاعتي بالخلطة نفسها اللي متبقية، وبدأت ان انا ادعك كده. الحاجات اللي فيها زي ما انتم شايفين كده حروق شوية خدت مني شوية دعك، يعني كل ما هتدعكي اكتر كل ما هتلاقيها راحت. وممكن مثلا لو حاجة يعني مثلا خدت منك وقت وما طلعتش من اول مرة وحسيتي انها نسبة خفت، اعملي التجربة دي مثلا كمان يوم على نفس الخلطة دي كمان مرة. وهنا خلاص انا كنت بدعك بس الاستانلس بتاعي. انا قلت اعمل معاكم بس الحله دي كان يمكن من اكتر الحلل اللي معايا محروقه معايا وفيها اصفرار عشان الاستخدام فيها كتير. وعايزه اقول لكم برضو الاصفرار دوت بيجي نتيجه ان احنا بنحط كمان الحله الصغيره على عين كبيره، يعني النار بتبقى مش تحتيها، لا بتيجي بقى من الجناب، وده غلط جدا، هو ده اللي بيبوظ معانا الحلل. فتجنبوا برضو الحركه ديت. والحتت كان في حتت سودا بصوا شايفينها، هي ما راحتش يعني، راحت بالدعك، يعني اقعد ادعك بس شويه كده وراحت معايا على طول. لكن ما خدتش مني وقت وما خدتش مني مجهود، ما كنتش يعني متخيله ان النتيجه هتيجي بالخلطه دي. انا جربت خلطات كتيره موجوده على النت بس يمكن دي من احسن الخلطات، وشكرا جدا صاحبه الوصفه. انا بجد بحب جدا اشجع الناس اللي بتدينا وصفات حلوه. ومش عارفه صح ولا غلط ان انا اطلع اقول اسم الصفحه او اسم صاحب يعني يعني ممكن هبقى اشوف كده، لو كده اطلع لكم برضو اسم الايه، بحيث ان انتوا تتابعوا الناس فعلا الحلوه ديت نتابعها زي كده ما انا بتابع الناس كويسه. تمام. هنا بقى جربت الالمونيا معايا. تعالوا بصوا الالمونيا بقى، كانت بتدي ضي بس كانت عايزه دعك كتير جدا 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 الصراحه يعني. وكان في حته سودا من فوق هنا ما راحتش معايا بسهوله، يعني راحت بنسبه مثلا 50%، لكن راحت خالص لا ما راحتش خالص. فانا ان شاء الله هشوف لكم كده تجربه، وهشوف لكم وصفه حلوه للالمونيا بحيث انها ترجع معاكم بكل سهوله، مش محتاجين دعك يعني وتعب. هنا كنت بوريكم بقى عين البوتاجاز، انا فرحانه بيها جدا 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 تقريبا يعني كاني لبس جديد، جبت كده لبس وغسلته وكده. بحب قوي عيون البوتاجاز عندي تكون نظيفه، معرفش ليه. اكيد يا جماعه الناس اللي زيي تنزل تحت في الكومنتات وتكتب لي هي كمان بتحب عيون البوتاجاز عندها نظيفه كده، ويبقى يعني تحس كده حاجه بتاكلها كده، ولا عادي بقى كل اسبوع نبقى نعملها. هنا بقى بصوا الاستانلس بقى معايا مرايه، انتوا زي ما انتوا شايفين كده والله بقى معايا مرايه. انا يا دوب غسلته شطفته وسبته بس الميه كده تنزل من عليه عشان اعرف اصوره لكم. يعني بجد تحفه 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 تحفه، وصفه جدا حلوه جدا جدا، بجد جربوها مش هتندموا. حلو قوي الاستانلس. وانا زي ما قلت لكم كده اي حاجه استانلس عندكم، بوتاجاز استانلس من فوق، كل فتره كده كل شهر اعملي لمعي بوتاجازك فيه. يعني نفس الخلطه دي تقدري تعملي بيها طقم الحلل الاستانلس بتاعك، تعملي بيها الحوض، تعملي بيها كمان البوتاجاز بتاعك. تمام. واشوفكم بقى كده في فيديو جديد وخلطات جديده.